هلا. طبعا هنا هاي الناطورة. مساء الخير على الجميع. طبعا اليوم راح اصور لكم كورنيش ديالي. الافتتاح كان العصر بس ما لحقت هسه الاجواء اكيد احلى ويا الاضويه. طبعا نبلش منه مدينة الالعاب يسموها بين الجسرين، هذا جسر واكو جسر من ذيك الصفحة. طبعا نشوف الجهة الثانية من هناك ذاك الجسر شدوا اضويه جديد. هذا الجسر ايضا به نشرات. دا اسوي مجازفة اسوق بنص الجسر بس داير بالي لان السيارات ماكو قليل. طبعا ما تتخيلون كمية البرودة اللي تجي تصير بوجهي، شيء يعني كلش بارد. وصلنا بداية المتنزه، ما شاء الله يعني شيء كلش روعة. قبل شوية كانت العوائل كلش هواية. هنا ضايفين أضوية، طبعا شيء يعني تحسه نهار الجو. هاي هنا شجرة لطيفة، هاي هنا ضايفين مثل الحيوانات أو شيء، حاطين حيوانات. وهاي من هنا بداية المتنزه. هذا معزول عن الكورنيش. كانت عوائل قبل شوي كلش هواي. هنا التصوير روعة. روح ابو تشارلز وابو الاوباما، يعني شيء ولا اروع. ويلي الاحساس مو طبيعي، الهواء دا يضرب بوجهي. هنا نشوف الجسر ذاك بس يتغير لونه بنشرات. من هنا الجسر لي فوق، هنا كله شيء اخضر. نجي هسه هنا وصلنا بداية الكورنيش. مقصات شوفوا هنا يعني كل شجرة ما اعرف جوز هند او شوف شنو حاطين ضوء. بس ثواني شوفوا هاي الكاديلاك، صلوات على محمد. هنا طبعا كان اكو احتفالية جايين بعض المشاهير، بس كانت اعداد كلش هواية. هسه خف الوضع، بس نحاول ننقل الصورة بأبسط شيء نقدر نوصله. شكل هواء اعتقد تسمعوه احتمال بالتصوير، يعني شيء ثلج. هاي جمال الكورنيش الاول، وذيك الصفحة ايضا تمام. هنا هسه النهر صور لكم اياه. ذيك الصفحة ايضا المفروض خدمية تصير، بس اعتقد بعد ما مكمليها. هاي الشجرة من قريب، يعني اذا تشوفون هذا الزرع الثيل. هنا الجماعة حطوا لهم غطا وقاموا يشربون نرجيلة، يعني شيء كلش روعة للأمانة. ذيك الصفحة إذا صارت يصير شيء ولا أروع. على من الزحمة مال السيارات صعدت على التارتان، شوية صعوبة قيادة يعني بليونة. هنا نشوف المي بس ما أعتقد يبين. شي صورة أجواء حلوة، مرتبين شي حلو ورد. هاي كوفي وهاي ما أعرف شنو، ألوان قوس قزح. نمشي بيناتهم لو عيب. شي كلش حلو والله. طبعا هنا هاي النافورة. هنا ايضا او هاي تعتبر نافورة صراحة، شي كلش حلو. احنا الاطفال ولا تبين اخضر بس التصوير ما اعتقد تبين حلوة. هاي منا ايضا جمالية الانارة، صراحة شي كلش حلو. هاي ايدي وهاي السكان، احد يقدر يسوي مثلي؟ لا تخافون ما انقلب. هلا طبعا. تنزه العاب اطفال بسيطة. وبعدين نجي منه يعني شي صراحة كلش روعة، الأضوية والإنارة شي خيالي. طبعا كان يعني مليان عوائل مالك مكان، بس تأخرت يلا جيت الساعة 11:30. شي الألوان والخضار يعني شي ما شاء الله. طبعا هاي الفلاحة سووا لها نافورة وشايلة سلة مال برتقال. هنا أشكال مال حيوانات حديدية وحاطين بها أضوية، شي حلو. هنا الأشجار حاطين إنارات، وهاي الصعدة مال الجسر. نجي إلى صعدة الجسر هناك وين كنت أنزل. طبعا الهواء يعني ريحته وبرودته كلش يعني شي روعة. المفروض أصعد على الرصيف بس نسيت. يلا هو الشارع فارغ. شوفوا ما شاء الله ذاك صار أخضر. هنا حاطين أضوية وأيضا الثريات أو الإنارات الثانوية، شي كلش روعة ما شاء الله. هاي من فوق الكورنيش، هو كلش بارد. عاشت ايدك. طبعا نبهني كان ال stand مال ال bicycle، ما ادري مبقيه ما شايله. شوفوا هنا هاي الاناره. طبعا هذا المكان كان اظلم، هسه صار يعني شيء كلش روعه. بس احتمال بس اليوم، احتمال باكر يطفوهن. هنا يدربون حديد، كله fitness. هنا اكلات سريعه. الريحه جت بخشمي بس كلت مره دمرت. شباب هسه وصلنا لمكان عادي، تمام؟ تشوفوا يعني منطقه عاديه حالها حال باقي المناطق بالعراق، بس تيجي على هذا الشارع، تمام، اللي اسمه شارع الطابو. شارع عادي، شوفوا هذا الشارع اسمه شارع الطابو. تخيلوا هنا سعر المتر الواحد صعد فوق الشدة، يعني فوق 10,000 دولار، يعني تقريبا 16 مليون سعر المتر بهذا الشارع. ما ادري الناس كيف تعلي. هنا الملعب اللي العب بيه طوبة، هذا جسر عبور، هذا الشارع المستشفى، وهذا عندنا شارع هم صار جديد، اسمه شارع اشبيليه. ما اعرف هذا جاينا من اسبانيا جديد. هذا شارع اشبيليه. هناك على اساس اكو متنزه ذيك الصفحه. هنا نادي المهندسين الترفيهي، هاي البنايه. هذه لاب الهواء مدينه المسبح، مدينه العاب المسبح. مسبح مالتهم خايس. هذا زنود الست الحمداني اليوم كله دكتر ويجلد ياله. هذا هنا ابو العرق. هاي هنا زنود الست مشي يبيعون بعد. ويعني مدينة بسيطة تعتبر، يعني على قد حالنا احنا. شوفوا هنا علي طيب فرعاني مدري سكراني ما اعرف، المهم عالدبكة. هذا اسمه شارع البحيرة، انفتح جديد هنا بناية الباشا. طبعا هاي مال كرزات، هذا الكبنجية كرزات كلش لوك. هنا قاعة مال اعراس، قاعة مال حديد مال نسوان. هاي ما ادري ايش راح تصير. عندك هذا المجسر، هذا هنا وكيل مال زيسكو سيارات عاوية، هذا الجودة يبدل دهن، يعني دهنه زين. هاي مال طيران، هذا ايس كريم ايطالي زبالة. هاي الخيمة يعني زين بس اسعارهم غالية. هذا المعهد مال الاماني في سلام الصميدعي وغيره. هم هنا اشكال بنات وولد يوقفون الصبح. إيه بعد شنو؟ هاي كل هذا الجامع، جامع مالتنا قريب على منطقتنا. هاي تاهو، هاي مرشحة. هذا المجسر بيه العاب. بعد شنو وين نوصل؟ بس لا يطلع ليش لا بيحودني. انا كل مرة هنا انعلس.